بس ايدها كلش خفيفة. راح اخلي لكم العنوان، تقدرون تجون، بس قولوا من طرف حاضر، ما راح يقصرون وياكم. وهسه دا يسحبون من عندي دم. تخافون من سحب الدم لو لا؟ شوفوا، كل هذا نسويه حتى يطلع لنا شعر، نتحمل ابر براسنا حتى يطلع لنا شعر، على مود البنات يقولون علينا حلوين. اجاك الموت يا تارك الصلاة. هسه راح يبدي نغزل الابر، بس بصراحة الدكتورة ريان، بالمناسبة الدكتورة اسمها ريان، وهاي معلومة أول مرة أعرف إنه اسم ريان بالكردي اسم بنية. دكتورة دەرێن تو کوردەکەت باش نییە، ئەمن بە من دەرێن کوردەکەم باشە، تو خوا تا ئێستا عەرەبە وشی من دیتەوە، وشی من قسە دەکەی؟ یەکەم جارە لە هەموو شارەکان کەیسمان هەیە دێ، بەس نا بەو نەوعە نییە، بەس تۆزەک وەرە سەرەوە. تقول ما شايفه واحد عربي يحكي كردي مثلك. شوفوا شلون عندكم واحد مو هو اشتغلت رحمة الله هسه، بس ايدها كلش خفيفة. راح اخلي لكم العنوان، تقدرون تجون، بس قولوا من طرف حاضر، ما راح يقصرون وياكم. الحمد لله خلصت هاي الجلسة، بعد لي جلسة واحدة. راح اخلي لكم ال link مال حساب الدكتورة على تيك توك، تقدرون تتابعوها وتستفسرون منها عن الاسعار. اعذروني اذا شوية مسدت، بس صايم. ماشي. دكتورة دەست خۆش، عربي دەزانی؟ ئەگەر متابعەکان بە عربي قسە لەگەڵ؟ تعرفين عربي؟ احكي وياها، راح تجاوبكم بالعربي. دەست خۆش، سپاس.